السلام عليكم، كيفكم يا جماعة؟ اليوم راح نحكي عن تحفة أسطورية فيها مغامرات وأسرار وكنوز ضايعة بين أطلال الماضي، وهي واحدة من أعظم السلاسل اللي خلتنا نستمتع في اللعب ونحس كأننا داخلين فيلم أكشن حقيقي بكل لحظة فيها، وهي سلسلة أنشارتد. اللعبة اللي طورتها شركة ناتي دوغ ونشرتها سوني انتراكتيف. أول ما نزلت على بلاي ستيشن 3 كانت نقلة نوعية بعالم الأكشن والمغامرات. القصة بتدور حوالين ناثان دريك، صائد الكنوز اللي ما بيعرف الخوف ودايما وراه حلم انه يكتشف المدن الأسطورية والكنوز المفقودة، بس طريقه دايما مليان منافسين ورحلته ما كانت لحاله. دايما في حواليه شخصيات خرافية زي فيكتور سوليفان اللي بيعتبره مثل أبوه، وإلينا فيشر حبيبته وصوته الداخلي اللي دايما برجع له عقله لما يتهور، وكلوي فريزر اللي كانت بطلة مغامرة خاصة فيها. سلسلة أنشارتد مش مجرد لعبة أكشن، هي رحلة مليانة مغامرات، خيانة وحب وضياع وضحك بنفس الوقت، وكل جزء منها له طابعه الخاص وقصته اللي بتخلينا نعيش التجربة السينمائية بكل معنى الكلمة. قبل ما نبدأ لا تنسى اللايك والاشتراك وفعل جرس التنبيهات إذا حابب تشوف شروحات أكثر لقصص الألعاب، ويلا نبدأ. هاي البداية هي أول صفحة من مغامرات ناثان دريك، وهو الجزء اللي بدأ كل شيء. القصة ما بتمشي بخط زمني عادي، اللعبة بتبدأ وإحنا أصلا بنص المغامرة. ناثان دريك المغامر وصائد الكنوز المعروف بحبه للمخاطرة بيكون مع المراسلة التلفزيونية إلينا فيشر على سواحل بنما. بدهم يلاقوا رفاة المستكشف الإنجليزي الأسطوري السير فرانسيس دريك، واللي المفروض إنه ناثان بيكون من نسله، بس بدل ما يلاقوا عظامه بيكتشفوا مذكرات السير فرانسيس نفسه. وهون ناثان بفهم إنه فرانسيس زور موته عشان يخفي سر كبير، بس قبل ما يمدوا إيدهم على الدفتر القراصنة هجموا عليهم وصارت معركة، ولولا تدخل فيكتور سوليفان أو مثل ما بنعرفه سولي كان ناثان راح يختفي للأبد. طبعا سولي مش بس صديقه، هو مرشده وشخص قريب منه مثل والده. بعد ما ينجو ناثان بحكي له بحماس عن السر اللي اكتشفه بالمذكرات، وإنه السير فرانسيس دريك عثر على موقع مدينة إلدورادو المفقودة، والكنز اللي خباه هناك ممكن يغير حياتهم للأبد. بس كالعادة الطمع بيغلب على العقل. ناثان وسولي بيقرروا يروحوا ورا الكنز، وبدون ما يخبروا إلينا بيتركوها وراهم وبيغادروا في رحلة جديدة على الغموض في أمريكا الوسطى. وبتتبعهم للخرائط اللي كانت جوا المذكرات بوصلوا على معبد مايا قديم وسط الغابة. المكان شكله مهجور من قرون، بس كل زاوية فيه بتحكي عن شيء مفقود، وبين الحجارة المكسرة والرموز القديمة بيلاقوا رفات جنود إسبان ومكان غريب شكله كان مخصص لتمثال ضخم. هون بتوصل ناثان وسولي لحقيقة مرعبة، بأنه إلدورادو مش مدينة بل هو تمثال ذهبي. ناثان بنزل يستكشف لحاله وسولي بروح يتفقد الجزيرة، ومع التقدم بالبحث ناثان بصادف بقايا جنود ألمان من الحرب العالمية الثانية، وبيلاقي خريطة كريغز مارين اللي بتدل على مكان الميناء اللي تم نقل التمثال الذهبي عليه. وبمجرد ما جمع كل الأدلة برجع بسرعة لسولي حتى يخبره بالخبر السار، وإنهم صاروا قريبين جدا من سر إلدورادو الحقيقي. بس للأسف المغامرة ما كانت بهالسهولة. لما رجع ناثان لمكان سولي حتى يحكي له عن الاكتشاف انصدم بمنظر سولي وهو واقف تحت تهديد السلاح. هون بنكتشف أول مرة وجوه الأعداء الحقيقيين في هاي الرحلة من السلسلة. أتوك نافارو، وهو واحد من المستكشفين الطماعين اللي بدهم الكنز لأنفسهم، ومعه مجموعة من المرتزقة المسلحين اللي ما بيعرفوا الرحمة. ناثان حاول يتدخل بس الرصاص سبقه، ونافارو ورجاله أطلقوا النار على سولي. الانفجار اللي صار بسبب غواصة قديمة بالمكان أنقذ ناثان بالصدفة وخلاه يهرب على البر داخل الغابة الكثيفة، وهو مش عارف إذا سولي عايش ولا لا. ولما تاه بالغابة اتفاجأ بوجود إلينا فيشر، البنت اللي تركها في بنما، ولحسن حظه كانت هي الوحيدة اللي راح تساعده بهاي الورطة. بعد شوية نقاشات ولوم متبادل قرروا ينسوا الماضي ويتعاونوا عشان يوصلوا للكنز سوا. والوجهة الجديدة كانت جزيرة غامضة ما حدا بيعرف عنها إشي، بس كالعادة الحظ كان ضدهم، لأنه الطيارة اللي كانوا راكبينها تعرضت لهجوم واضطروا يرموا حالهم منها قبل ما تنفجر. ناثان نزل بمكان وإلينا بمكان ثاني وانفصلوا عن بعض. ناثان بدأ يدور عليها بين الغابات والأنقاض، بس القراصنة كانوا هناك وأسروه. ناثان صار أسير عند ناس ما بيعرفوا الرحمة، وكان المفروض إنها تكون نهايته هناك. لكن هون بيجي المشهد اللي بورجينا قوة شخصية إلينا، لأنه ظلت تدور على ناثان وأنقذته من القراصنة وقدرت تهرب معه مرة ثانية. ولما كانوا الاثنين بيحاولوا يجمعوا خيوط اللغز، ناثان باستخدام تلسكوب السير فرانسيس دريك بيكتشف معلومة غيرت كل شيء، ومن خلاله بيشوف ميناء قديم كان في قارب السيس فرانسيس دريك بمكانه. وهون بيستوعب ناثان الحقيقة المؤلمة،
أنه السير فرانسيس مات فعلا على هاي الجزيرة وما قدر يطلع منها. لكن بعد هيك الأمور بتسوء أكثر، لأنه ناثان بنأسر مرة ثانية داخل زنزانة على إيد نفس مجموعة القراصنة اللي خطفوه. وهون بنشوف وجه مألوف من ماضيه، إيدي راجع شريكه القديم لكنه حاليا صار خصمه. إيدي بيحكي له إنه الجزيرة ملعونة وإنه رجاله بلشوا يختفوا واحد ورا الثاني بطريقة غريبة، وكأنهم انفتحوا على لعنة قديمة ما بتعرف الرحمة. وكمان مرة إلينا ما بتتركه بموقفه، ترجع مرة ثانية وبتنقذه من الزنزانة، وبيكملوا سوا مغامرتهم داخل مدينة الميناء واللي كانت مجهولة ومليانة أسرار غريبة. وخلال رحلتهم إلينا بتفاجئوا إنه سولي عايش. سولي كان تحت سيطرة نافارو ومرتزقته تحت السلاح، ومجبر إنه يساعدهم بالبحث عن التمثال الذهبي، وكل لحظة بمر فيها كانت حرفيا بين الحياة والموت. بعد ما عرف ناثان إنه سولي لسه عايش، قرر هو وإلينا ينقذوه بأي طريقة، وبالفعل قدروا يوصلوا له. بعد هيك رجعوا الثلاثة يتعاونوا سوا، والوجهة هالمرة كانت على قبو الكنز، وهو المكان اللي الكل بركض وراه من بداية القصة. القبو كان مليان ألغاز محيرة تركها المستعمرين زمان، مثل رموز وآليات غريبة وممرات سرية لازم تنفتح بترتيب معين، ومع كل لغز بنحل كانوا يحسوا إنهم قربوا خطوة من سر إلدورادو. لكن المفاجأة الكبرى كانت لما لقوا رفات السير فرانسيس دريك بنفس المكان، الرجل اللي بدت القصة كلها بسببه. ناثان وقف مصدوم وحس كأنه التقى بجده بعد قرون، بس بنفس الوقت عرف إنه السير فرانسيس مات وهو بيحاول يمنع الشر إنه يطلع. وفي اللحظة هاي بظهر إيدي راجع مرة ثانية وبيهاجمهم، وخلال المواجهة بتصير فوضى مرعبة، لأنه هجموا عليهم مخلوقات بشرية غريبة شكلهم مثل جنود متحللين من الحرب القديمة. المخلوقات هذول ما كانوا بشر طبيعيين، وكانوا يهاجموا أي إشي بيتحرك. المعركة كانت عنيفة، والثلاثي يا دوب قدروا يهربوا بأرواحهم من المكان. وهيك بوصلوا لنقطة النهاية. ناثان وإلينا بدخلوا غواصة ألمانية قديمة مدفونة تحت الأرض، وهناك بيلاقوا تسجيل مصور من زمن الحرب العالمية الثانية. بالفيديو الجنود الألمان بيحكوا عن لعنة صابت الجزيرة بعد ما حاولوا ينقلوا تمثال إلدورادو، والنتيجة كانت تحولهم لهالمخلوقات البشعة. هون ناثان بيستوعب الحقيقة الكاملة، بأنه التمثال عبارة عن لعنة ومش كنز. وخلال هالأحداث نافارو بيرجع وبخطف إلينا وبيحاول يهرب فيها، وناثان بيرجع يتحد مع سولي وبقرر يواجهه وجها لوجه. ولما يدخل القبو اللي فيه التمثال هناك بتصير المواجهة الأخيرة، بس قبل ما يبدأ القتال بظهر جابرييل رومان، وهو الإيد اليمين لنافارو، وبيحاول يفتح التمثال بنفسه. ولما لمسه اتنشطت اللعنة وتحول قدامهم لمخلوق مرعب. نافارو ما ضيع وقت وأطلق النار عليه وقتله، وأخذ إلينا وحاول يهرب بالمروحية ومعه التمثال، لكن ناثان ما استسلم ولحقه وهو متعلق بالتمثال. وفوق سفينة نافارو المروحية وقعت، وبعد المعركة الطاحنة اللي دارت بينهم ناثان هزمه ووقعوا في المحيط مع التمثال. بعد هيك أخيرا ناثان وإلينا بيلاقوا لحظة هدوء، وهون بظهر سولي مبتسم وبنفس طريقته الماكرة بيحكي لهم إنه الكنز مش كل إشي، لأنه قدر يطلع من الجزيرة ومعه كم تذكار صغير. وفي النهاية بركبوا القارب هم الثلاث وبيبحروا على غروب الشمس، تاركين وراهم الجزيرة ولعنتها، لكنهم عارفين إنه هاي كانت بس البداية. هاي المرة القصة بتبدأ بمشهد قوي جدا. ناثان دريك وجهه كله دم ومليان جروح، وبصحى داخل قطار كان معلق على حافة جبل. المشهد بخليك تحبس أنفاسك وتتساءل إيش اللي صار، بس اللعبة بتجاوبك مباشرة وبترجعك بالزمن فلاش باك، وبتورجينا كيف وصل ناثان لهون من الأساس. بعد كم سنة من مغامرته الأولى والنجاة من لعنة إلدورادو بظهر بشخصية أكثر خبرة، بس طبعا فضوله ومغامرته لسه بنفس الدرجة. هون بظهر شخصين مهمين، هاري فلين شريكه القديم، وكلوي فريزر وهي مش بس زميلته كمان كانت صديقته المقربة، وبيعرضوا عليه صفقة مغرية إنهم يسرقوا مصباح زيت مغولي أثري من متحف اسطنبول، لأنهم مقتنعين إنه بداخله خريطة بتوديهم لأسطول ماركو بولو المفقود واللي معروف بكنوزه الضخمة. ناثان بطبيعة الحال ما قدر يقاوم فكرة مغامرة جديدة، فوافق فورا وبدون تردد. خلال عملية السرقة كل شيء كان ماشي مثل الساعة لحد ما حصلوا على المصباح فعلا، وهناك اكتشفوا الرسالة المخفية اللي بداخله. الرسالة كانت بتحكي عن حجر السنت ماني، وهو حجر أسطوري من مدينة شامبالا، أو مثل ما هي معروفة في الأساطير شانغريلا، وأنه أسطول ماركو بولو كان شايل الحجر، لكن سفينته اتحطمت في بورنيو. بس هون بتبين إنه هاي المعلومات كانت كافية لفلين، وخدع ناثان وتركه ينمسك بتهمة السرقة وراح على السجن. بعد فترة بترجع كلوي للمشهد وبتدعي إنها ما كانت تعرف بخطط فلين الخاين، وتعاونت مع سولي وقدروا إنهم يحرروا ناثان. ومن هون بتبدأ المغامرة الحقيقية.
الثلاثي بيبدأوا يلاحقوا آثار حجر السين 8 وبيكتشفوا إنه هدف فلين الحقيقي مش بس الشهرة، هو كان يشتغل لحساب رجل خطير جدا اسمه زوران لازاريفيتش، مجرم حرب من صربيا عنده جيش كامل من المرتزقة. ناثان وكلوي وسولي تسللوا لمعسكر لازاريفيتش في بورنيو، وهناك لاقوا بقايا من طاقم ماركو بولو. الجثث كانت متحللة بطريقة غريبة، اكتشفوا معاها شيء اسمه فوربا، وهي قطعة أثرية على شكل خنجر تبتي، راح تكون المفتاح اللي بيفتح لهم الطريق للمرحلة الجاية من المغامرة. التحقيقات بتاخذهم لكاتماندو في نيبال، وهناك بتبلش الأمور تصير أعقد وأخطر. وفي وسط الحرب اللي كانت دايرة بالشوارع صادف ناثان شخص ما كان متوقع يشوفه أبدا، وهي إلينا فيشر المراسلة اللي شاركته مغامرته الأولى. كانت هناك مع مصورها بتغطي تحركات لازاريفيتش، وبعد لقائهم رجعوا اجتمعوا من جديد. ناثان وصل مرة ثانية لكلوي، قرروا سوا يسبقوا رجال لازاريفيتش على المعبد اللي فيه الدليل النهائي. باستخدام الفوربا اكتشفوا انه شامبالا مش خرافة، بل موجودة فعلا داخل جبال الهيمالايا. بس قبل ما يفرحوا بالاكتشاف، كلوي تظاهرت انها خاينة وانقلبت عليهم عشان تعمل حالها بتشتغل مع لازاريفيتش حتى تقدر تتبعه وتجمع معلومات من الداخل. بس رغم هيك ناثان قرر يواصل طريقه لحاله على القطار اللي بيحمل آثار لازاريفيتش. وبهيك وصلنا للمشهد اللي بدأنا فيه القصة. بعد عدة مواجهات فوق القطار التقى مع كلوي، وخلال الحديث اللي دار بينهم ظهر فلين وأطلق النار على ناثان، وكلوي منعته يكمل عليه. ناثان هرب وفجر عربات القطار، وهذا السبب اللي خلى القطار يخرج عن مساره وصار معلق زي ما شفنا أول اللعبة. بعد ما طلع من القطار التقى بشخص اسمه تينزن، وهو دليل محلي من جبال التبت. تينزن بنقذه وباخذه على قرية صغيرة وسط الجبال حتى يتعافى. وهناك ناثان انصدم لما شاف إلينا مرة ثانية. بهاي القرية اتعرفوا كمان على كارل شيفر، وهو مستكشف ألماني كبير بالسن، كان هو نفسه من الناس اللي حاولوا يوصلوا لشامبالا من زمان. شيفر حكى لناثان انه لازم يكمل اللي بدأوه، وأرسلوا مع تنزن في مهمة عشان يلاقوا المستكشفين المفقودين اللي ما رجعوا من رحلتهم القديمة. وخلال رحلتهم داخل الكهوف الجليدية بصير اللي ما كان بالحسبان، واجهوا مخلوقات مرعبة بتشبه اليتي، وهاي المواجهة فتحت الباب للسر الحقيقي اللي بيخفيه حجر السين 8 ومدينة شامبالا. واتضح انه كارل شيفر هو وراء مقتل رجال قوات الأمن الخاصة اللي كانوا ناويين ينشروا الخراب في العالم. لكن اللحظة الحلوة ما استمرت، لأنه ناثان وتنزل لما رجعوا على القرية لقوها مدمرة. لازاريفيتش ورجاله هجموا عليها بكل وحشية وأخذوا كارل رهينة. كارل تم أخذه على دير مهجور، وهناك اتعرض لجروح خطيرة ومميتة. وقبل ما يموت ترك لناثان رسالة مهمة، مفادها أنه لازم يلاقي حجر السين 8 ويدمره قبل ما توقع الكارثة. رحلة الوصول لمدخل شامبالا كانت صعبة جدا. لازاريفيتش ورجاله ما كانوا يتركوا ناثان وإلينا يتحركوا بحرية. وسط هالمطاردة المستمرة اتضح أكثر دور كلوي المزدوج داخل مجموعة لازاريفيتش، وهذا الشيء عمل ضغط كبير على ناثان بين ثقته فيها وخوفه عليها. ومع تواتر الأحداث قدر لازاريفيتش يمسك ناثان وأجبره أنه يرشده لطريق دخول شامبالا. الآن ما كان عند ناثان أي مجال للتفكير، وقبل ما يستوعب شو اللي بيصير هاجمتهم مخلوقات بتشبه اليتي. بس ناثان عرف بعدين إنه هالمخلوقات مش حقيقية، وإنهم رجال مزودين بقوة خارقة من تأثير حجر السين 8 لحماية المدينة. خلال هالهجوم ناثان وإلينا وكلوي قدروا يهربوا للمعبد المركزي، وهناك عرفوا إنه حجر السين 8 هو جزء من شجرة عملاقة على شكل كهرمان لامع، وتبين إنه الحجر عصارة الحياة القديمة، واللي بيشرب منه بصير عنده قوة خارقة. وهذا كان هدف لازاريفيتش بالضبط، السلطة والقوة المطلقة. المعركة الأخيرة داخل شامبالا كانت عنيفة، لأنه إلينا انصابت بسبب انفجار قوي. كلوي ظلت معها تحاول تساعدها، وناثان استمر عشان يواجه لازاريفيتش اللي صار خارق بعد ما شرب عصارة شجرة الحياة. رغم قوته قدر ناثان إنه يهزمه وتسبب في تدمير الشجرة، وترك لازاريفيتش لمصيره على إيد حراس شامبالا. بعد هيك هرب الثلاثي قبل انهيار المدينة بالكامل، ولما وصلوا للقرية فهمت كلوي إنه مكانها مش بينهم ورحلت بهدوء. ناثان وإلينا ظلوا لحالهم وتبادلوا كلمات بسيطة وصادقة، وكانت كافية لتقول إنه كل شيء بينهم رجع لطريقه الصحيح. ومع هدوء الهيمالايا وراهم بدأت حكاية جديدة إلهم الاثنين. من هون بنصير نعرف أكثر عن ماضي ناثان وكيف صار الشخص اللي بنعرفه اليوم، وكمان بنكتشف أسرار بتغير نظرتنا لكل شيء مر فيه. القصة بتبدأ في حانة بلندن، وناثان وسولي قاعدين هناك، وكانوا يستنوا شخص اسمه تالبوت واللي ناوي يشتري خاتم السير فرانسيس دريك. بس الصفقة ما بتتم مثل ما توقعوا، لأنه تالبوت دفع بعملة مزيفة، وسولي الحدق كشفها فورا.
ناثان حس إنه في فخ ورفض البيع وحاول ينسحب، بس قبل ما يلحقوا يطلعوا رجال تالبوت هاجموهم وصارت بينهم مشاجرة ضخمة بالحانة. وسط هاي الفوضى بتدخل امرأة جديدة على الخط اسمها كاثرين مارلو، وهي بتكون رئيسة تالبوت، وبكل هدوء أخذت الخاتم من ناثان كأنها كانت مستنية اللحظة هاي من زمان. هون اللعبة بتقرر تأخذنا خطوة لورا وبتفرجينا فلاش باك ناثان وهو مراهق صغير بكولومبيا، تحديدا مدينة قرطاجنة، وأنه كان عنده شغف المغامرات والبحث عن الأسرار من صغره. وقتها كان متسلل لمتحف وبيبحث عن نفس الخاتم تبع السير فرانسيس دريك لأنه كان متأكد أنه له علاقة بأصوله. ناثان سرق الخاتم من المتحف وتفاجأ بحضور مارلو بنفسها، ولما صار الوضع خطير سولي اللي كان وقتها يشتغل لصالح مارلو اتدخل وأنقذه. ومن هون بدأت العلاقة بين سولي وناثان، الأب الروحي والتلميذ، وبداية شراكة مستحيل تنكسر. لما نرجع للحاضر بنكتشف أنه ناثان وسولي طلعوا من المشكلة سالمين، واللي ساعدهم بالحقيقة هو صديق قديم متخفي بصف مارلو. وبمساعدة كلوي بنتقل الفريق لاكتشاف جديد داخل مكتبة سرية فيها خريطة بتقودهم لمدينة أسطورية اسمها أوبار، المدينة المفقودة. هون بتبدأ مرحلة جديدة تماما. السير فرانسيس دريك جد ناثان المفترض أنه كان مكلف من الملكة إليزابيث الأولى بالعثور على المدينة هاي، لأنه يقال إنها بتخفي قوة رهيبة. على الخريطة في رموز وأدلة بتودي لمكانين رئيسيين، قصر فرنسي وقلعة في سوريا. وبالفعل انطلق ناثان وسولي لهناك. بالقصر الفرنسي لاقوا نصف تميمة غريبة، ولكن للأسف تالبوت ورجاله بوصلوا بسرعة وبأخذوها منهم بالقوة. بس ناثان مش من النوع اللي بيستسلم، بروح على سوريا على أمل إنه يلاقي النص الثاني من التميمة في قلعة قديمة. وخلال بحثه هناك بيكتشف الحقيقة اللي كانت مخفية، وإنه مارلو جزء من جماعة سرية قديمة، وكان السير فرانسيس دريك واحد من أعضائها. الهدف من الجماعة هاي مش الكنز، كانوا بدهم السيطرة على العالم من خلال الخوف والتلاعب بالعقول. ناثان قدر يحصل على النص الثاني من التميمة، بس قبل ما يفرح بالإنجاز مارلو وتالبوت لحقوه وأجبروا فريقه على تسليمها. وخلال محاولتهم الهرب من المكان تشارلي كتر انكسرت رجله واضطر هو وكلوي ينسحبوا من المغامرة. ناثان وسولي كملوا لحالهم ووجهتهم الجديدة اليمن، وهناك بيكون اللقاء اللي ما توقعه ناثان، إلينا فيشر زوجته السابقة. وبنكتشف انه خلال آخر سنتين حاولوا يعيشوا حياة هادية ويتصالحوا بعيد عن المغامرات، لكن واضح انه القدر ما بده يترك ناثان يعيش حياة طبيعية. على اي حال بعد ما وصل ناثان وسولي وإلينا اليمن بلشوا تحقيقهم اللي قادهم لمقبرة قديمة مليانة رموز غريبة. داخلها اكتشفوا خريطة نجمية بتشير لمكان مدينة أوبار الأسطورية وسط صحراء الربع الخالي. اللي صدمهم أكثر أنه السير فرانسيس دريك نفسه كان واصل للموقع من قبلهم، لكنه ترك المهمة ورجع. يعني في إشي هناك خلاه يهرب، لكن قبل ما يقدروا يستوعبوا شو اللي صار الأمور قلبت فجأة. خلال خروجهم من المقبرة ناثان انصاب برصاصة مهلوسة أطلقها رجال مارلو، وكانت مصممة تخليه يفقد السيطرة على عقله. هاي الهلاوس خلوته يشوف أشياء غريبة ويسمع أصوات ويحس الدنيا بتدور حواليه. وبعد هيك تم أسره من قبل مارلو ورجالها. ناثان كعادته ما استسلم وقدر يهرب من رمسيس. بعد هيك رجع التقى بإلينا من جديد. هناك عرف إنه مارلو خطفت سولي وأخذته معها على صحراء الربع الخالي عشان يدوروا على أوبار. ناثان ما ضيع ثانية وتسلل على طيارة شحن حتى يوصلهم، وداخل الطيارة انكشف أمره وصار قتال عنيف، وبسبب إطلاق النار اللي صار الطيارة تفجرت وناثان نجا بصعوبة. الآن ناثان صفى وحيد في وسط الصحراء والشمس كانت حارقة وشربت مي ما فيه، بس عزيمته اللي معاه خلته يمشي لأيام. وأخيرا لمح من بعيد مدينة مهجورة وسط الرمال، بس للأسف ما كانت المدينة اللي بدور عليها، كانت كمين من رجال مارلو اللي هاجموه وهو بأضعف أحواله. ناثان كان يقاتلهم لآخر نفس لحد ما أجا مدد من رجال سليم، وهو قائد قبيلة بدو الصحراء، وبرضه هو اللي حرر سولي من الأسر. بعد ما خلصوا أخذهم سليم على معسكره، وهناك كشف لهم السر الحقيقي وراء لعنة أوبار، وحكى لهم إنه الملك سليمان بنفسه هو اللي حكم على المدينة بالهلاك. وكان هذا الحكي بعد ما حبس جن شرير داخل وعاء نحاسي ورماه في قلب المدينة، ومن وقتها المدينة صارت ملعونة. الجن تسربت طاقته داخل مياه أوبار وصارت تسبب هلاوس وجنون لأي إنسان بيشرب منها. وهذا بالضبط السبب اللي خلى السير فرانسيس دريك يترك كل إشي ويرجع، لأنه عرف إنها مش كنز بقدر ما هي لعنة. بعد هيك ناثان وسولي اتبعوا أثر مارلو وتالبوت اللي سبقوهم على المدينة، ولما دخلوا أبواب أوبار وسط عاصفة رملية مجنونة هناك شافوا كيف المدينة فعليا عايشة بين الوهم والحقيقة. الأبنية الذهبية والمياه والأصوات مش واقعية، الكل متأثر بالمادة المهلوسة اللي بمياه المدينة. ناثان وسولي وصلوا لمارلو وتالبوت وهم بدوروا على السفينة القديمة واللي فيها الوعاء النحاسي اللي حبس فيه سليمان الجن.
بتبدأ مواجهة قوية بينهم، وخلال الفوضى المدينة نفسها بتتحول لرمال متحركة، الأرض بتبلع كل إشي والمباني بتنهار والمياه بتختفي. مارلو بتحاول تنقذ نفسها وهي ماسكة بخاتم ناثان، بس الدوامة الرملية سحبتها وغرقت وهي متمسكة بالخاتم اللي كان بيوم رمز البحث عن الحقيقة. تالبوت حاول يهرب لكن ناثان ما خلاه، وحاول يقتل سولي، بس ناثان لحقه وأطلق عليه النار وقتله. وخلال هالمعمعة وصل سليم لينقذهم قبل ما تنهار المدينة بالكامل، وبالفعل أخذهم على بر الأمان. مدينة أوبار كانت تختفي خلفهم وكأنها عمرها ما كانت موجودة. وبآخر مشهد بتصير اللحظة العاطفية. سولي أعطى ناثان خاتم زواجه من إلينا اللي احتفظ فيه بعد انفصالهم، وحكى له إنه هذا هو الخاتم اللي فعلا إله معنى، مش خاتم السير فرانسيس دريك. ناثان أخذ الخاتم بابتسامة فيها راحة، وكأنه أخيرا فهم شو يعني الكنز الحقيقي. وطلعوا الثلاثي ناثان وسولي وإلينا على متن طيارة سولي الجديدة، وغادروا الصحراء على ضوء الغروب، تاركين وراهم مدينة أسطورية ولعنة عمرها قرون. بعد 3 سنين من نهاية الجزء الثالث، ناثان حاليا عايش حياة هادية ومتزوج من إلينا، وتقاعد من عالم الآثار والمغامرات. بس القدر كان مخبي له مفاجأة، لأنه فجأة ظهر من العدم أخوه المفقود سام، واللي كان ناثان مفكر إنه مات من زمان. سام رجع ومعاه قصة كبيرة وخطيرة، وبده مساعدة ناثان يلاقي كنز القراصنة الأسطوري للكابتن هنري إيفري، وكان وقته محدود لأنه في طاغية خطيرة بده يقتله لو ما جاب الكنز. قصة اللعبة بتبدأ بلقطة مجنونة. ناثان وسام كانوا يسوقوا قارب وسط عاصفة قوية، ووراهم قوارب مسلحة بتطاردهم وبتطلق النار عليهم، والموج بيلعب فيهم شمال ويمين، وبتحس حالك وسط فيلم أكشن من الطراز الثقيل. خلال هالأحداث القارب بينقلب فيهم والمشهد بينقطع فجأة، ومن هون بنرجع بالزمن لورا لنعرف كيف بلشت كل القصة. المشهد بيرجعنا لأيام الطفولة لما كان ناثان عايش في دار أيتام سانت فرانسيس، وفي ليلة من الليالي بيزوره أخوه سام اللي كان مطرود من الدار بسبب مشاكله الإجرامية، وهربوا من المكان وحكى له إنه رايح يشتغل بشغل بعيد شوي وإنه يمكن يغيب فترة طويلة. بس قبل ما يروح قال له خبر فرحه بإنه بيعرف مكان وجود ممتلكات أمهم المتوفية. ومن هون بدأ حب الاستكشاف والمغامرات في دم ناثان. بعد عدة سنوات وقبل ما تبدأ أحداث الجزء الأول، ناثان وسام بيكونوا مهووسين بشخصية القرصان هنري إيفري اللي نفذ أكبر سرقة بحرية في القرن ال17 واستولى على ما يقدر بحوالي 400 مليون دولار من الذهب والمجوهرات. وبقرروا يبدأوا مغامرة جديدة مع شخص ثالث وهو رجل أعمال مغرور اسمه راف أدلر. الثلاثة قرروا يروحوا لسجن في بنما لأنه في شخص اسمه بيرنز وهو أول رفيق لإيفري تم إعدامه هناك من مئات السنين، وممكن تكون زنزانته فيها أدلة عن مكان الكنز. وعشان يقدروا يفوتوا على السجن تفاهموا مع مدير السجن الفاسد فارغاس اللي رضي يساعدهم مقابل رشوة من راف. بعد ما يتسلل ناثان جوا السجن بوصل لبرج بيرنز وبيلاقي صليب خشبي عليه صورة القديس ديسماس. بس لما رجع حاول يخدع فارغاس وحكاله انه ما لقى اشي مهم، لكن فارغاس ذكي وحس انه ناثان مخبي عليه اشي، واخذه هو وسام وراف على مكتبه وطلب منهم يشاركوه في ربع الكنز. النقاش تحول بينهم لمشكلة وراف فقد أعصابه وطعن فارغاس بسكين، وقبل ما يموت طلعت طلقة من مسدسه. هاي الطلقة قلبت السجن فوضى، الحراس توزعوا في السجن والكل حاول يهرب. الثلاثي حاولوا يطلعوا من المكان وسط الفوضى الكبيرة، بس أثناء الهروب سام انصاب بالرصاص ووقع وما قدروا ينقذوه. بعد هيك ناثان وراف هربوا سوا، وناثان قال إنه أخوه خلص مات. ومن بعدها ناثان ترك كل شيء وبطل يبحث عن الكنز. راف كمل لحاله وتوجه على كاتدرائية القديس ديسماس في اسكتلندا. بعد 15 سنة من هروب ناثان من السجن، يعني تقريبا بعد 3 سنين من الجزء الثالث، بنشوف ناثان دريك شخص مختلف تماما. الزلمة تقاعد رسميا من حياة المغامرات وصار يشتغل بشركة إنقاذ بحري ويطلع سفن غارقة ويستخرج منها البضائع، وكان عايش مع زوجته إلينا وكان فعلا بحبها، وحاول يتأقلم مع فكرة إنه هاي حياته الجديدة. بس جواته لسه في نار الشغف القديمة. وفي يوم من الأيام الدنيا ليل وناثان قاعد بمكتبه بالشركة، سمع صوت حدا بيدق على الباب. ولما ناثان فتح الباب كانت الصدمة، لأنه اللي واقف قدامه مش أي حدا، هو سام أخوه اللي كان مفكر إنه مات من 15 سنة. ناثان حاول يستوعب وسأله شو اللي صار، وسام حكاله إنه فعليا لما انطخ بالسجن الأطباء أنقذوه وتركوه يتعفن جوا السجن لسنين طويلة بعد مقتل فارغاس. وحكاله إنه صار عنده زميل زنزاني اسمه هيكتور الكازارا، واحد من أشرس تجار المخدرات بالعالم والكل بخاف منه. وخلال هالفترة اللي قضاها معاه في السجن حكاله عن مكان كنز إيفري، وإنه لو ساعده يهرب راح يدله عليه.
وفعلا الكزارة مع جنوده قدروا يهربوا سام من جحيم الحبس. بس المشكلة الكزارة بعدين عرف الحقيقة المرة، إنه سام ما كان يعرف مكان الكنز، وأعطاه مهلة 3 شهور بس، يا بجيب الكنز يا بتكون نهايته. ناثان بالبداية تردد لأنه ترك هالحياة من زمان وتزوج وحياته مستقرة وما بده يخاطر بكل إشي بناء، بس مع هيك قلبه ما قدر يقول لا، خصوصا إنه سام حياته على المحك. ولما قرر يساعده كذب على زوجته إلينا وحكى لها إنه وافق يروح يشتغل بمهمة إنقاذ في ماليزيا مع مديره في الشركة، وهو مشروع كانت دائما تحكي له عنه وهو يرفضه. بعد ما سام وناثان رجعوا يتعاونوا مع بعض، بلشوا يدوروا على أول خيط يوصلهم لكنز هنري إفري. وفجأة سام خبر ناثان أنه سمع عن مزاد ضخم راح يصير بقصر روسي بإيطاليا. هذا المزاد فيه صليب مطابق تماما للي شافوه زمان، واللي ممكن يكون مفتاح طريق الكنز. هون ناثان عرف أنه ما راح يقدر يشتغل لحاله، فراح تواصل مع أقدم وأعز صديق عنده، وهو سولي، اللي دائما كان المرشد والعقل الخبير بكل مغامراته. بس بنفس الوقت سام ما كان مرتاح له، لأنه ما بيعرفه كويس وما بوثق فيه بسهولة. ناثان كان متأكد أنهم بدون سولي ما راح يقدروا يدخلوا المزاد ولا يطلعوا منه سالمين. بالفعل الثلاثي توجهوا للقصر متنكرين ومخططين كل شيء، بس سولي فاجأهم وحكى لهم أنه الصليب انتقل من المخزن قبل الموعد، يعني صار معروض بالمزاد قبل ما يكونوا مستعدين، وبهيك ما في أي وقت لخطط جديدة، يا إنهم بيسرقوه أو بيضيعوا الفرصة للأبد. ناثان قرر أنه الحل الوحيد يسرقوه قدام الكل، بس بطريقة ذكية لكنها خطيرة بنفس الوقت. سام بلبس زي نادل، وناثان بنزل على القبو وبيقطع الكهرباء عن المكان، وسولي بيكون مستعد في السيارة عشان يهربوا. وبالفعل بلشوا خطتهم، وبنص الطريق سام ضرب نادل وأخذ منه ملابسه عشان يتنكر. ناثان سرق بطاقة الدخول من نادل ثاني حتى يفتحوا باب القبو. الأمور مشت معهم زي ما بدهم، ولما ناثان قطع الكهرباء سام بسرعة استغل العتمة وسرق القطعة من مكانها بدون ما حدا يلاحظ. لكن ناثان وضعه ما كان سهل أبدا، لأنه هو طالع من القبو تواجه مع نادين روس، وهي قائدة قوات مرتزقة اسمهم شورلاين. نادين كانت محترفة بالقتال، وفعليا لحمت ناثان ضرب وخبصته خبص. ناثان حاول يدافع عن حاله، بس هي كانت أقوى وأسرع، وبالأخير ضربته برجلها ورمته من الشباك برا القصر. ناثان مسك بالستارة وبصعوبة نزل منها على شرفة، وهناك لقى سام مستنيه. سام أعطاه مسدس وقال له يلا نهرب لأنه الكل عرف عنا. ومن هون بلشت الفوضى الحقيقية. أصوات الإنذار اشتغلت والحراس صاروا يدوروا عليهم، وبعد مطاردة مجنونة قدروا يهربوا من المكان بسيارة سولي. ولما الأجواء راقت فتحوا الملاحظة اللي كانت داخل الصليب، وكان مكتوب فيها سنة الميلاد وسنة الوفاة، لكن الأرقام شكلها غريب. وبعد تحليل بسيط فهم ناثان إنه هاي الأرقام علامة لمكان قبر هنري إفري، وهيك اكتشفوا إنه راف كان طول الوقت يدور بالمكان الغلط. والمفتاح موجود بالمقبرة القديمة لكاتدرائية سان ديسماس في اسكتلندا. لما وصلوا اسكتلندا المنطقة كانت مهجورة، بس حوالين الكاتدرائية كانوا مجتمعين رجال شورلاين. على أي حال قدروا يدخلوا المقبرة اللي تحت الأرض، وهناك بدت رحلة جديدة من الألغاز والاختبارات اللي تركها هنري إفري بنفسه. وبين كل هاي الأجواء وصلوا لغرفة غريبة فيها ميزان ضخم، على جهة منه صليب ذهبي، وعلى الجهة الثانية عملات نحاسية بسيطة. سام على طول قال إنه أكيد الصليب هو المهم، خذوا وخلينا نطلع. بس ناثان حكى إنه هذا فخ، لأنه إفري كان ذكي وما ترك ذهب إلا للي بيستحقه. ناثان استوعب إنه الموضوع اختبار جشع، وإفري بده يشوف إذا اللي داخل الغرفة راح يختار الكنز أو يختار التواضع. فقال لسام خذ عملة واحدة بس ولا تلمس الصليب. وفعلا سام أخذ عملة واحدة والأرض كلها اهتزت، والميزان طلع ضوء غريب. هذا الضوء انعكس على الحيط وشكل خريطة ضخمة واضحة، وكانت بتدل لمكان خليج الملك مدغشقر. بس للأسف ما لحقوا يفرحوا بالاكتشاف، لأنه ظهرت نادين روس فجأة ومعاها رجال شورلاين. سام خدع نادين بخطة سريعة وأوهمها أنه قرب يفعل الميزان ويطلع الكنز. نادين صدقته ولمست الآلية اللي ما كان لازم تلمسها، وفجأة الجدران بلشت تنهار والسقف وقع. ناثان وسام استغلوا الفوضى وهربوا من الغرفة، وخلال هروبهم ناثان حكى أنه شاك في إفري بأنه ما كان يشتغل لحاله، وشكله كان بيجمع قراصنة ثانيين لإشي أكبر من مجرد كنز. بعد ما اكتشف ناثان وسام وسولي نقش على شكل بركان على العملة، عرفوا أن وجهتهم الجاية هي خليج الملك في مدغشقر، المكان اللي الكل صار يحكي عنه كأنه بوابة لكنز القراصنة المفقود. ولما وصلوا هناك اتضح أنه هنري إفري ومعه القبطان توماس تيو ومعهم 10 قراصنة أسطوريين جمعوا كل ثرواتهم في مكان واحد، وكان هدفهم إنشاء إشي أكبر من مجرد مخبأ، وكانوا يبنوا مستعمرة قراصنة حرة اسمها ليبرتاليا. بس طريقهم ما كان سهل، لأنه الدليل اللي على العملة كان ناقص.
نقش البركان أخذهم لوسط خليج الملك، وهناك اكتشفوا أن في 12 برج منتشر حول المنطقة، وكل برج بيمثل واحد من القباطن ال12 اللي شاركوا إيفري مشروعه. المصيبة أنه منظمة شورلاين كانت مدمرة أغلب الأبراج، بس ناثان لاحظ تفصيل صغير على الجنب الثاني من العملة، وشاف علامة خفية قلصت الاحتمالات من 12 برج لبرجين. هون قرروا ينقسموا، سام راح باتجاه البرج الأول، وناثان وسولي اتجهوا للثاني واللي تبين أنه هو الصحيح. لما ناثان حل اللغز عرفوا الطريق اللي راح يوديهم على ليبرتاليا، بس قبل ما حتى يفرح ويخبر سام رن تليفونه، وكان المتصل راف أدلر، وحكى له أنه كان يراقبه عن طريق نظام الGPS في هاتفه، وطلب منه يترك المغامرة. بس ناثان رفض الاستسلام ورمى هاتفه، وراح يلحق سام قبل ما رجال راف يمسكوه، وبعد معركة فوضوية أنقذوا من موت محقق. ولما رجعوا للفندق، سام وناثان وسولي كان بعقولهم خريطة جاهزة توديهم لمستعمرتهم الأسطورية، بس سولي حكى لهم إنه هاي القصة مش راح تنتهي بخير، خصوصا إذا إلينا عرفت. وبالفعل لما دخلوا على الفندق شافوا إلينا بالغرفة، وكانت زعلانة لأنه ناثان كذب عليها عن رحلة ماليزيا الوهمية. الموقف صار أسوأ لما عرفها على سام لأول مرة، الشخص اللي ناثان ما ذكر ولا مرة بحياتهم الزوجية. ناثان حاول يبرر بس كلامه ما كان مقنع، وغادرت وهي حاطة نقطة نهاية واضحة. سولي قرر يلحقها، وناثان كمل رحلته. الآن ما ظل غير ناثان وسام لحالهم، بس هاي المرة كان هدفهم يوصلوا على ليبرتاليا، وبعد سلسلة من المغامرات المميتة وصلوا للجزيرة الحقيقية. ومن هون القصة رجعت لنقطة البداية لما جرفت الأمواج للشاطئ بعد الحادث، ولما صحي على الجزيرة واجه مقاتلين شورلاين، وبالنهاية قدر يوصل لأخوه سام. ولما اجتمعوا سوا دخلوا أول معالم ليبرتاليا، وخلال تعمقهم بالمكان اكتشفوا أن المؤسسين قرروا يحتكروا الذهب والثروات لحالهم، ويمنعوا المستعمرين البسطاء من أي حصة. وبين الوثائق اللي لقوها عرفوا أن الذهب انتقل لمكان بعيد اسمه نيو ديفون، وفي طريقهم لنيو ديفون ظهر راف أدلر ومعه رجال شورلاين، وكشف السر اللي كان ناثان لازم يعرفه من البداية. اللي طلع سام من السجن مش الكزارا مات قبل 6 شهور في تبادل إطلاق نار بالأرجنتين، وحكى له أنه هو اللي طلعه عشان يوصلوا لهون، وأنه ناثان كان مجرد وسيلة. الكلمات نزلت على ناثان مثل الصاعقة، وراف قرر أنه خلص ما ظل داعي له، وحاول يطلق النار عليه، بس سام دفع ناثان على الجرف وأكل الطلقة بداله. لكن القدر كان عنده كلمة ثانية، لأنه إلينا اللي غادرت وهي زعلانة رجعت ومعها سولي، وعثرت على ناثان عايش بأعجوبة. بعد هيك ناثان قرر يقول لها الحقيقة. لما هو وسام حاولوا يسرقوا أغراض أمهم من القصر الكبير، مسكتهم العجوز اللي كانت ساكنة هناك، ويوم عرفت مين هم عرفتهم على أمهم بإنها كاساندرا مورغان، وكانت تشتغل كمؤرخة متخصصة في حياة فرانسيس دريك، وتركتهم وسمحت لهم يأخذوا مذكرات والدتهم. لكن العجوز انهارت أمامهم وماتت بلحظة بسبب مرضها، وكانت متصلة بالشرطة قبل ما تعرف إنهم أولاد كاساندرا. الولدين خافوا وهربوا من المكان ومعهم مذكرات أمهم، ومن هون قرروا إنهم يكرموا والدتهم بطريقتها الخاصة، وغيروا أسمائهم وصاروا ناثان وسام دريك على اسم الأسطورة اللي آمنت فيها أمهم. ومن وقتها وهم سوا لغاية ما صار موت سام الوهمي. بعد ما فهمت إلينا قديش ماضي ناثان كان صعب، قررت تساعده ينقذ سام، خصوصا انه بطل فارق معاه قصة الكنز. وهم بطريقهم لنيو ديفون صاروا يحكوا عن دوافع راف ونادين. راف بده يبني اسم لحاله ويصير مشهور، ونادين كانت بس بدها ترجع اعتبار عيلتها وشركتها. وفي الطريق بلش ناثان وإلينا يفهموا بعض أكثر ويصلحوا علاقتهم اللي كانت على وشك تنتهي. ولما وصلوا على نيو ديفون اكتشفوا أن المؤسسين نفسهم كانوا يتقاتلوا بين بعض، لأنه في منزل توماس تيو لقوا جثث أغلب المؤسسين، وعرفوا أن تيو وإيفري سمموهم عشان يحتفظوا بالكنز لحالهم. ومن هناك راحوا على بيت إيفري ونزلوا على السراديب وتجنبوا الأفخاخ. وبين كل هاي اللحظات الخطيرة صار بينهم لحظة صدق وتصالحوا. بعدين وصلوا لمقبرة السفن، وهناك لقوا سام محاصر بين رجال شورلاين. ناثان دخل وسط النار لينقذه، ومع مساعدة من سولي اللي رجع باللحظة المناسبة قدروا يطلعوه من هالورطة. الآن ناثان حاول يقنع سام أن يترك المغامرة ويستسلم. في البداية سام الظاهر أنه موافق، بس بعدين غير رأيه وانفصل عنهم، فاضطر ناثان يكمل لحاله ويلحق سام، لأنه إلينا وسولي بطلوا قادرين يكملوا معه. وخلال بحثه وصل للكهف اللي فيه سفينة إيفري والكنز، وهناك شاف راف وهو بيجبر نادين اللي كانت مترددة أصلا تكمل المهمة، رغم إنها كانت شايفة إنه الكنز الصغير بكفي، بس خافت من فخاخ إيفري. بعد شوي في فخ تفعل وسبب انفجار بالسفينة. ناثان ركض لجوا ولقى سام محشور تحت الخشب. راف أعطى أمر لنادين إنها تنزع سلاح ناثان، بس هي انقلبت عليه. ولما شافت جثث إيفري وتيو اللي قتلوا بعض على الكنز حكت لهم هاي هي نهاية الطمع،
وتركتهم وطلعت من السفينة اللي كانت تحترق. راف وقتها انجن وصار بده يحتفظ بالكنز لنفسه، وظل هو وناثان لحالهم وقاتلوا بعض بالسيوف. وفي اللحظة الحاسمة ناثان ضرب سلسلة حديدية فيها شبكة ضخمة مليانة ذهب ووقعها عليه. بعد هيك ناثان سبب انفجار وأغرق السفينة عشان يحرر سام، وبالفعل حرر أخوه بصعوبة، والاثنين سبحوا للخارج بأعجوبة. ولما طلعوا على السطح كانوا سولي وإلينا بانتظارهم على الطيارة. بعد كل الجنون اللي صار أخيرا ناثان وإلينا رجعوا للبيت. أما سام وسولي فبعد ما مر بينهم توتر كبير خلال الرحلة انتهى كل شيء بينهم بابتسامة صافية. بعد هيك ناثان قرر يرجع لمكتبه وشغله، وبالصدفة عرف إنه مدير الشركة ناوي يبيعها، وهون قرر ناثان يشتري الشركة بنفسه، المرة هاي عشان يبدأ حياة مختلفة بطريقته هو. وبنفس الوقت إلينا كانت عندها مفاجأة، وكشفت لناثان إنه سام أعطاها شوية ذهب من اللي لقاهم في ليبرتاليا، وقرروا يستخدموه كتمويل مبدئي لإحياء برنامج إلينا الوثائق القديم. بس هالمرة ناثان راح يكون هو شريكها، وحكت له بما إنك كذبت علي بخصوص الرحلة لماليزيا خلينا المرة هاي نروح عن جد. وكان هذا أول شغل بينهم في البرنامج. وبعد سنين طويلة ناثان وإلينا عاشوا حياتهم الهادية على شط استوائي، ومعهم بنتهم المراهقة كاسي، وكانت فضولية بتشبه أبوها لما كان صغير. وفي يوم من الأيام وهي بتفتش بالغرفة القديمة فتحت صندوق قديم عليه غبرة، ولقت فيه دفاتر ومجلات وصور سفن قديمة وأسلحة غريبة. في هاللحظة دخلوا عليها أمها وأبوها، ولما شافتها أمها معها المذكرات والخاتم ابتسمت وقالت شكلنا راح نحكي القصة من البداية. ناثان في البداية تردد بس بعدين وافق. وهون بنتهي المشهد الأخير من مغامرة استمرت سنين، نهاية لص وبداية لعائلة جديدة. هاي المرة راح نغوص بعالم جديد من سلسلة أنشارتد، بس مش مع ناثان دريك. بهاللعبة كلوي فريزر هي اللي أخذت البطولة، ومعها شريكة ما بتقل عنها قوة ولا عناد، وهي نادين روس اللي كانت خصم ناثان في الجزء الرابع. طبعا رحلتها مش أقل جنون من مغامرة دريك، رحلة البحث عن ناب غانيشا الأسطوري، قطعة أثرية مقدسة يقال إنها بتعود لابن الملك الهندوسي شيفا. تبدأ القصة وكلوي متسللة بين شوارع مدينة هندية مشتعلة بالصراعات، ولما دخلت على محل عشان تشتري إشي تتنكر فيه اتعرفت على بنت اسمها مينو داخل المحل، واللي بدورها عرفت إنه كلوي بدها تدخل على المنطقة، وحكت لها أنا بكون دليلك وبساعدك تدخلي. بالفعل ساعدتها توصل لعند شاحنة عشان تروح فيها على منطقة المرتزقة، بس الحظ ما ساعدها كثير وانكشفت بسرعة، واضطرت إنها تقاتل المرتزقة. بعد هيك ظهرت نادين وساعدتها تطلع من الورطة. نادين بعقلها العسكري ومنطقها الصارم حكت لكلوي إنها لازم تكون أهدى وأكثر حذر، بس كلوي بروحها الحرة ولسانها السريع ردت عليها بنبرة فيها استهزاء إنه إحنا مش شريكات، أنت بس مأجورة وأنا اللي بقرر الطريق. ومن هون صارت العلاقة بينهم معقدة، نادين بدها سيطرة وانضباط، وكلوي بدها حرية ومغامرة، وكل واحدة فيهم مش واثقة بالثانية. بعد هيك اقتحموا مكتب داخل المخبأ ولقوا قطعة أثرية شكلها غريب. في هاللحظة دخل عليهم مجموعة من المتمردين بقيادة شخص اسمه آساف، وتبين انه كان يعرف نادين من قبل، وكان مستاء انها حاليا بتشتغل مع لصة زي كلوي. لما طلبها ترجع له القرص اللي سرقته اقترحت عليه انها تساعده يوصل للكنز لانها خبيرة بالآثار والأساطير، بس آساف ما صدقها وامر رجاله يقتلوهم فورا. كلوي ونادين قدروا يهربوا من المكان وقفزوا من النافذة وسط الرصاص، ولما وصلوا لمكان آمن فتحت كلوي القرص وبدأت تفحصه، واكتشفت انه منقوش على حواف ورموز أسلحة مقدسة مرتبطة بملوك هندية، واستنتجت انها خريطة رمزية بتدل على ناب غانيشا المفقود. بعد ما مروا بليلة طويلة مليانة مطاردات وهروب طلع عليهم الفجر، وكلوي ونادين ما كان عندهم وقت للراحة وكملوا بحثهم في غابة كثيفة وهدوءها مريب. هناك لمحت كلوي من بين الأشجار بناء حجري ضخم بيشبه معبد قديم مطمور بين الجبال، ووقتها كلوي عرفت انه هذا المفتاح الأول للكنز. بس قبل ما يقدروا يقربوا منه فجأة انقلب المشهد، لأن المتمردين كانوا ناصبين لهم كمين عند بوابة المعبد. نادين فورا دخلت في وضعية القتال، وكلوي استغلت الفوضى ولاقت طريق بديل بين الصخور والأنقاض، وخلال هروبهم وصلوا لقمة جبل شاهق، وهناك دار بينهم حوار أخذ منحنى عميق عن ماضيهم. كلوي حكت لنادين إنه أبوها ظل سنين يدور على ناب غانيشا، وللأسف راح عمره وهو يحاول وما قدر يلاقيه. نادين ولأول مرة بتفتح قلبها شوي وبتقولها إنها ورثت شركتها عن أهلها وفشلت بإدارتها وتم طردها من اللي المفروض تكون زعيمته. بهاللحظة صار بينهم نوع من الفهم وأول خيط بين شخصين ما بيحبوا يورجوا نقاط ضعفهم لبعض. كلوي كملت كلامها وقالت إنها وهي صغيرة أبوها أرسلها هي وأمها مكان بعيد بسبب خوفه عليهم، لأنه أبوها كان يبحث عن ناب غانيشا ومات على إيد قطاع الطرق.
وهي رجعت اليوم تكمل طريقه وتثبت إنه خوفه عليها ما راح سدى. مع استمرارهم بالتسلق بين الصخور والأنهار الجبلية اكتشفوا معبد ضخم مخفي داخل القمم، بس لما فتحوا قلب المعبد تبين إنه فاضي وما في لا كنز ولا أثر لناب غانيشا. نادين بعصبيتها المعهودة حكت إنه يمكن آساف ضحك عليهم من البداية، بس كلوي حللت الرموز واستنتجت إنه المعابد الجبلية كلها كانت مجرد طعم، أما الكنز الحقيقي فهو مش هون، ومكانه في العاصمة القديمة لمملكة هويسالا، المكان اللي من المفروض يكون مركز المجد ومهد السر الحقيقي لناب غانيشا. بعد رحلة طويلة مليانة ألغاز ومطاردات بتبدأ المواجهات الكبرى. كلوي ونادين دخلوا عمق العاصمة القديمة وهو مكان التاريخ كله متكدس فيه، بس يا فرحة ما تمت في وصولهم، لأنه آساف نفسه ومعاه جيشه المسلح كان يستناهم هناك. كلوي ونادين حاولوا يتجاوزوهم بهدوء، لكن آساف ما أعطاهم فرصة وطلع قدامهم بابتسامته المتعجرفة ومسدسه بإيده، وقال لكلوي بنظرة إعجاب وغرور: مهاراتك مثيرة للإعجاب يا فريزر، لو كنت جنبي كان العالم كله إلنا. بس كلوي ما كانت من النوع اللي بيشتغل لحساب حدا، ولما حاولت تباغته وتأخذ منه المسدس صار بينهم قتال، ونادين حاولت تساعدها ولكنه ضربهم ووقعهم الثنتين في النهر. بعد ساعات من التنقل والمطاردات في الغابات وصلوا أخيرا للعاصمة القديمة لمملكة هويسالا. كلوي كانت تتراقب بالمنظار وشافت آساف مقيد سام. هون تخربطت ملامح على لحظة، ونادين تفاجأت إنه سام هو الخبير تبع آساف. وقتها كلوي اعترفت إنه سام هو سبب تواجدهم هون، وإنه سبقها عشان يستطلع الأمر واشتغل مع آساف بشكل سري كخبير. بس نادين عصبت وسلختها بوكس رمتها على الأرض. كلوي قالت لها دخوله بالموضوع ما راح يغير مكافأتك، لكن نادين ما صدقتها وتركتها وغادرت المكان. كلوي كملت طريقها عشان تمنع آساف إنه يأخذ الناب مهما كلفها الأمر، وبعد فترة التقت مع نادين مرة ثانية وكملوا طريقهم. ولما وصلوا المعبد هجموا عليهم رجال آساف وضربوا عليهم قذيفة صاروخية وفجرت الأرض تحتهم، وهذا تسبب في سقوطهم من أعلى المعبد وصاروا عاجزين عن الحركة. آساف استغل الفرصة وأسرهم كلهم، وجمع سام ونادين وكلوي كلهم بمكان واحد، وأعطى أمر لكلوي إنها تحل آخر لغز، وكانت متأكدة إنها لو رفضت راح يموتوا كلهم. وبمجرد ما حلت اللغز آساف مسك ناب غانيشا بين إيديه، قيدهم بالأصفاد وزرع متفجرات بكل مكان وغادر. بس كلوي قدرت تفك الأصفاد وحررتهم. وقتها سام حكى لهم إنه آساف ناوي يبيع الناب لتمويل حرب أهلية بالهند. من هون بدأت مطاردة مجنونة، لأنه نادين وكلوي واجهوا أوركا وهو مساعد نادين السابق اللي صار يشتغل مع آساف، وبكون فوقهم بمروحية ومعه الناب. كلوي ما بتتردد وبتمسك قاذفة صواريخ وبتقصف المروحية، وبعدين بتتسلق على المروحية هي ونادين وبصير تبادل ضرب بينهم. هون بتطلع طلقة من مسدس أوركا بالغلط وبتقتل الطيار، وقبل ما توقع المروحية بيقفزوا الثنتين منها، وبس وقعت المروحية أوركا طلع منها بعده عايش وكان الناب معه. ولما حاول يباغتهم ويطلق النار عليهم، نادين ببراعتها أطلقت عليه النار وقتلته. بس المشكلة لما كلوي لقت خريطة القطار اكتشفت أن القطار مفخخ بقنبلة ضخمة مبرمجة تنفجر وسط المدينة. الثلاثي قرروا يتعاونوا لأول مرة بشكل كامل، وطاردوا القطار بسرعة بين الجبال والوديان، ولما طلعوا عليه لقوا القنبلة بس للأسف ما قدروا يفكوها، وقرروا إنهم لازم يغيروا مسار القطار قبل ما يوصل المدينة. بعد هيك رجعوا للقطار وصارت مواجهة بينهم وبين آساف، وبعد معركة عنيفة قدروا إنهم يهزموه وقفزوا من القطار قبل ما يوقع ويتفجر. القصة بتخلص بمشهد هادي. الثلاثي كان واقف على تلة مرتفعة على غروب الشمس. سام طلع الناب من جيبه وسأل بابتسامة خفيفة قديش رح نجيب مقابل بيعه. كلوي مسكت الناب بين إيديها وقالت إنه وزارة الثقافة رح تعطيهم مكافأة ضخمة مقابله. ابتسم سام وفكرها مزحة، بس فعليا كلوي كانت تحكي جد. في المشهد الأخير بعد شارة النهاية، كلوي ونادين وسام ومينو واللي هي صديقة كلوي كانوا قاعدين سوا بأجواء هادية وباكلوا بيتزا. سام كان يحاول يقنعهم يبيعوا الناب لجامع تحف خاص، بس مينو أعطته قطعة بيتزا وقالت له لا تخرب اللحظة. بعدها الكل ضحك وكملوا أكل وانتهت اللعبة على جو دافي ومضحك. وبهيك يا جماعة بنكون وصلنا لنهاية واحدة من أعظم سلاسل المغامرات بتاريخ الألعاب. رحلة سلسلة ما كانت مجرد بحث عن الكنوز، كانت عن المعنى الحقيقي للمغامرة والعلاقات والخسارة. يا ريت تكتبوا لي بالتعليقات شو أكثر جزء من السلسلة بتحبوه وليش، وهل بتتمنوا نشوف جزء جديد من عالم أنشارتد، ولا بتحسوا القصة خلصت بأجمل شكل ممكن. لا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات، وشاركوا المقطع مع أصحابكم عشاق المغامرات. بشوفكم بالفيديو الجاي إن شاء الله، والسلام عليكم.